رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا. نبأ ابني آدم. फिर से पढ़े वतलू. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا. إذ قربا قربانا. إذ قربا قربانا. फिर से वतलू. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا. देखिए नबा अब नई नई. ठीक है, फिर से पढ़े इसको. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا. إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. فتقبل फिर से إذ قربا. إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. आखिर आखिर नहीं है. फिर से पढ़े और فتقبل लाम पे जो जबर इसको लंबा नहीं खींचे. إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر. قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. قال إنما يتقبل الله من المتقين. फिर से قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. फिर से सुने एक एक लफ्ज को. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. لتقتلني. फिर से لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك. لأقتلك. إني أخاف الله رب العالمين.
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار أن تبوء بإثمي फिर से इन्नी وذلك جزاء الظالمين جزاء الظالمين فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس
أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما फिर से فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون لمسرفون إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم إلا
فاعلموا أن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون. إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم. يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. فمن تاب من بعد ظلمه وأصلح فإن الله يتوب عليه. إن الله غفور رحيم. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء
والله على كل شيء قدير. والله على كل شيء قدير. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.